Alors, salam alaikum shabab, نتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير. Donc, c'est la première séance de l'électrostatique concernant les charges ponctuelles et le roi de Coulomb. Donc, غادي نشوفوا إن شاء الله les charges ponctuelles. يعني كنقول les charges ponctuelles يعني كنعتبر كل شحنة عبارة على نقطة. كيفاش؟ يعني كنعتبر كل شحنة عندها لي ديمونسيون ديالها صغار بزاف، لي ديمونسيون ديالها صغار بزاف، اللي كنسميوهم les charges ponctuelles. Alors, حنا في هاد لي شارج بونكتويال عندنا دو تيب ديال لي شارج، تقدر لا شارج تكون بوزيتيف، تقدر تكون عندنا لا شارج نيجاتيف. الوغ شاك شارج بوزيتيف كتقدر دير واحد لي لين دو شون، الا فا كريي كوا دي لين دو شون كيتسموا هادو خطوط المجال اون عربي. الوغ هاد لي لين دو شون اللي كتكري لينا اون شارج دون ليسباس بور اون شارج بوزيتيف اي توجور سون دي لين ديفيرجون. علاش؟ حيت ديما لو شون كاين واحد اللعيبه كتسمى لو شون الكتروستاتيك. شنو كدير هاد اللعيبه؟ كتكون منها اترافير اون شارج فين في ليسباس اللي حداها. دونك كتكري لنا واحد لي لين كيتسموا لي لين دو شون الكتروستاتيك. الوغ ديما لو شون كدير اون شارج فين في واحد لو بوين ان، بواحد لو بوين ماتيريال اللي كندرسوها حنايا. الوغ شنو كنقولوا؟ اون شارج كيو كتكري ان شون الكتروستاتيك. Le champ créé par la charge A en un point M. هاد لو شون اللي كتكري هاد لا شارج في واحد البوان كنعبرو عليه بواحد العلاقة اللي هي 1 sur 4 بي إبسلون 0 كيو A على المسافة ما بين لا شارج وما بين البوان. سيبوزون هادي هي لا شارج كيو A، متفقين؟ يعني من A حتى ل M فوا ولا سور AM أس 3 فوا كوا فوا AM فيكتور. هادي سي AM ديستونس، هادي سي AM فيكتور. Alors là, quand c'est une charge positive, quand tu crées une ligne de choc comme des divergents. Alors une charge négative, quand tu crées une ligne de choc. Mais comme des sans convergence. Alors, les lignes de choc qui sont vers la charge. Donc il a le point M مثلا. فاللي lignes de choc qui sont من M vers la charge. Alors هما كيدخلوا ils convergent كيمشيو vers une valeur اللي هي connue. Par contre, هادو واش كيديفيرجاو كيمشيو فيغ لانفيني مثلا، كيمشيو لواحد القيمه اللي ما عارفينهاش، او هذا غادي كيهرب بزاف ما عرفناش فين مشى. بار كونتر هادو كنعرفو كيدخلوا فين لا شارج ديالنا اللي كنسموهم شنو هما دي لين دو شون كونفيرج. الوغ سوا بغات تكون عندنا لا شارج بوزيتيف ولا لا شارج نيجاتيف ديما عندهم نفس الاكسبرسيون اللي هي هادي. مي بارفو نتوما في الكتوبه كتلقاو هادي سي لا ميم شوز. اللي خصنا نعرفو الا عندنا واحد لاكس ديال لي زيكس هو هذا. الوغ عندنا هنا او وهنا عندنا واحد النقطة ام. شنو كنقولوا؟ أن او ام متجهة يعني من او حتى لام هي المسافة فوا الفيكتور يونيتير ديالها اي. الوغ او ام هي المسافة اكس فوا الفيكتور اي. ولكن إلا عطيتك واحد لاكس ما فيه لا اكس لا ايكغيك وعطيتك ا ام. الوغ شنو هي ا ام؟ كيف ما درنا قبيله ا ام هنا هي المسافة ديالها فوا المتجه الوحيد هي ديالها اي. دابا انا عطيتك انا ا ام واش عطيك المسافه؟ ما عطيهالكش. الوغ شنو كنقولوا؟ ا ام فيكتور هي ا ام ديستونس، نفس الكتابه ديستونس. فاش؟ في يو ا ام. شنو هي يو ا ام؟ راه بحال اي، غير كون كان عندي لاكس ديال لي زيكس كنت نحيد هادي وندير اي، كون كان عندي لاكس ديال لي زيكال كنت نحيد هادي وندير جي. بما انني انا ما عارفش ان اكس هذاك كنكتب يو ا ام. علاش كتبت يو ا ام؟ حيت انا غادي من ا لام. كون كنت جاي من ام ا غنمشي ليا الفيكتور بحال هكا. كون كنت غادي من ام ا وغتسمى يو بي ام، يو ام ا، يو ام ا. كون كنت غادي من ام ا ما عرفتش هاد لاك شنو غادي من ام ا تسمى يو ام ا. بما انني غادي من او لام شنو كتسمى هادي؟ يو ا ام بلوتو من ا لام كتسمى يو ا ام. فوالا. الوغ شنو كنقولوا على هادشي؟ ان واحد لو فيكتور ما هي الا المسافه ديال ديك الفيكتور فوا المتجه ولا في الفيكتور يونيتير ديالو. يعني ا ام فيكتور سي ا ام ديستونس فوا يو ا ام. فوالا. الا شدينا هذا وعوضناه هنايا غنحطوا هادشي كامل، غنحطوا ا ام فوا يو ا ام. الا حطيت ا ام فوا يو ا ام شنو وقع لنا هذا اس 3 غتختزل غتبقى ا ام او كاري فوا كوا فوا يو ا ام. دونك سي لا ميم شوز. On va faire une petite application pour bien comprendre bien sûr. عندنا un axe des x et un axe des y. وعندنا دو شارج. Ça marche? وعندنا واحد البوان ان. الوغ في لا كيسيون قلت لك ديتيرميني لو شون او ان، يعني لو شون اللي كيتكري في البوان ان. انا قبيل هنا كانت عندي اون شارج
كتكري ان شون في البوان ام. مي دابا الا عندي البوان ام وحدها دو شارج، الوغ هادي تكري فيها ان شون وحتى هادي تكري فيها ان شون. شنو كنقولوا؟ لو شون كري او بوان ام هو لو شون اللي كتكري لا شارج ا ام زائد لو شون اللي كتكري لا شارج بي في ام. يعني خصني نحسب هادي بوحدها وهادي بوحدها. ناخذ العلاقه الاولى ونوتيليزيوها مثلا. الوغ E A en M. Le champ créé par la charge A au point M. Ce que tu voulais. هو 1 sur 4 pi epsilon 0. La charge ديال A c'est QA على AM أس 3. Attention. كي اللي هنا كتكونوا عنده في الكور مكتوبه R. الوغ R راه هي AM. كي اللي في الدرس كيكتبوا له هنا R وهنا كيكتبوا له U. سي لا ميم شوز. متفقين؟ بلوتو هنا ما غاديش يكتبوا U. الوغ هنا كتكون مكتوبه عندك R. متفقين؟ يعني ديستونس. هنا نكتبوا يكتب لك ار فيكتور سي بون. الوغ راه ديك ار هي ا ام. انا كتبت لي ار علاش؟ باش ما نطوقش ليا، يعني ديما من لا شارج للبوان. الوغ كي ا سور ا ام اس 3 فو ا ام فيكتور. دابا انا ديما عندي مشكل، عندي ثلاثه المشاكل. شكون هما؟ لا شارج، لو فيكتور اي لا ديستونس. الوغ هنا غادي نعتبر، انا غادي نعطي في الكور ان كيو ا مثلا كتساوي بلس كيو و كيو بي كتساوي موان كيو، ولا نكتبوا لها بلس او وهادي نكتبوا لها موان او. يعني هادي اون شارج بوزيتيف وهادي اون شارج نيجاتيف. اجي دابا شنو هما لي زانكوني؟ كيو ا شحال كتساوي ليا؟ انتيغالا بلس او. شكون اخر؟ خصني ا ام. انتبه معايا مزيان وتكونسونطرا. ا ام فيكتور ماشي ديستونس، الوغ دي سي ا ام. دابا انا هاد ا ام فيكتور ما كنعرفهاش، ما نقدر نستعمل واحد الحاجه زوينه. شنو هي؟ علاقه شار من ا حتى الام هي من ا او ام كون فيكتور. دونك سي ا او بلس او ام. تري بيان. الوغ شحال هي من ا او؟ هي المسافه ا. الوغ انتيغال ا. دابا انا غادي من ا او هي المسافه ا. شكون الفيكتور اللي غادا من ا او؟ الفيكتور اونيتير. بما ان هذا راكس ديال لي زيكس، شكون هي الفيكتور اونيتير اللي غادا من ا او؟ هي اي. علاش؟ انا غادي من ا او غادي مع اكس بوزيتيف، الوغ الفيكتور اونيتير غتكون هي اي فوا اي بلس او ام. شحال هي او ام؟ هي ايكغيك. الوغ من او ام انا غادي مع ايكغيك بوزيتيف. شكون هي الفيكتور اونيتير؟ هي جي. دونك بلس ايكغيك جي. هكا انا لقيت ا ام. شنو بقات ليا؟ بقات ليا ا ام فالور. دابا ا ام فالور نقدر نستعمل فيها مثلث قائم الزاويه اللي هو ا او ام، ونقول لك ان ا ام هذه المسافه او كاري هي هذه كاري زائد هذه كاري. ولا نجي من هنا شنو كنعرفوا حنا الموديل ديال واحد الفيكتور اللي هي الموديل ديال ا ام هو الراسي ديال هذه كاري زائد هذه كاري، يعني هو ا او كاري بلس إيكغيك أو كاري. خصنا نديرو الراسين. أنا الراسين نكتبو هو أس واحد على جوج. باش ما ندير الراسين نكتب الأس، حيت الراسين هو أس واحد على جوج. أجا عوض كلشي هنا دابا. شنو تعطينا؟ يلا انتيغال 1 sur 4 pi epsilon 0 QA هي بلس او sur ا ام أس 3. شحال هي ا ام؟ هي ا كاري بلس إيكغيك أو كاري أس واحد على جوج. هادي شكون هادي؟ غير ا ام عاد أس 3. أس 3 زعما شنو هي ا ام فيكتور؟ هي ا ام بلس إيكغيك جي. ها هي نكتبو بأوتر كولور سي ا اي بلس إيكغيك جي. عندكم ان بتي رابيل هنايا. rappel A à la puissance B à la puissance C كتساوي A à la puissance B fois C. Ça marche? A à la puissance B à la puissance C هي A à la puissance B fois C. دابا عندك هذه كامله أس واحد على جوج أس 3. يعني هاد اللي عندنا هي 3 مضروبه في واحد على جوج. شحال تعطينا؟ هي 3 على جوج. دونك سي با لابين نخلي هذه تضرب في هذه. شحال اللي عندنا؟ 3 على جوج. فوالا. دابا لقينا لو شون اللي كرياتو ليا لا شارج ا او بوان ام. هادي هي ليكسبريسيون حتى لهنا. واخا دابا خصني لو شون اللي كريا ليا لا شارج بي او بوان ام. شنو هو؟ الوغ بي او بوان ام
هو 1 sur 4 بي إبسلون 0 لا شارج بي سور بي أس 3 فوا بي ان فيكتور. دابا هنا علاش خصني نقلب؟ خصني نجي نقلب دابا على المشاكل. شكون هما؟ كيو بي عارفينها، كيو بي كتساوي موان او. واخا زيد بي ان فيكتور. الوغ انت معايا مزيان من بي هادي سيكونت بي ان فيكتور كمتجهه. بي ان فيكتور هي بي او بلس او ام. الوغ بي ان فيكتور est égal à BO plus OM. Très bien. دابا لاحظ معايا BO هي المسافة A، ولكن كنمشي ل BO واش غادي مع إكس بوزيتيف ولا نيجاتيف؟ غادي مع إكس نيجاتيف. هاهي BO ما غاديش مع إي، حيت إي غادي هكا. ملي كنمشي من BO كنمشي عكس إي. ألوغ شحال نقولو BO فيكتور هي المسافة A في ناقص إي. ألوغ شحال هادي؟ هي A في ناقص إي، يعني تعطينا ناقص A فوا إي. أو إم قبيله قلنا هي إيكغيك، بما أنها عطانا فوق فهي إيكغيك فوا جي بلوس إيكغيك فوا جي. ألوغ دابا أنا بغيت بي إم، يعني باش نقول أنايا أ إم كوم سا راه هي أ إم. ألوغ لو موديل هو لا ديستونس. متفقين؟ أ إم لو موديل أ إم راه أ إم ديستونس. ألوغ أنا بغيت أنا بي إم. شحال هي بي إم؟ هو راسي ديال هادي كاري زائد هادي كاري وناقص ا او كاري. شحال تولي؟ هي ا كاري، حيت الكاري كيحيد الموان بلوس إكراك كاري. بلاص من ندير راسي شنو ندير؟ أس واحد على جوج. ولا من جهة أخرى أجي هنا هذا كاري هو ا كاري بلوس إكراك كاري. وباش غادي نبغي أنا بي إم مسافة شنو غندير لها؟ غندير راسين. كتعرفوا هادشي دابري بيتاغور. ألوغ دابا حنا لقينا كلشي. شنو غادي ندير؟ غادي نعوض. شحال تعطيني هادي؟ سي 1 سور 4 بي إبسلون 0. ندير واحد الموان هنايا، حيت علاش؟ هادي سي موان او. ألوغ سي موان عاد نحط او صافي. سور شحال هي بي إم؟ هي ا كاري بلوس إكغيك او كاري على بويسونس ان ديمي. مع أس 3 تولي 3 على جوج. هاي ça marche. فوا كوا؟ فوا بي ان فيكتور. هاي ألوغ شحال كساوينا؟ سي موان ا اي بلس إكغيك جي. نتابع معايا مزيان. دابا هنا هاد الموان ما بغيتش نخليها، ندخلها هنا. شنو غتولي بلاصة الموان هادي؟ غتولي بلوس. دخل هادي هنايا غتولي بلوس، وبلاصة البلوس غتولي موان. دابا حنا إلا بغينا لو شون توتال ألوغ غادي نحيدوها. إلا بغينا لو شون توتال او فين؟ او بوان ام. شنو خصني ندير؟ خصني ندير لا سوم. إلا جينا شفنا هادي 1 sur 4 بي إبسلون 0 او مقسوم على ا كاري بلس إكغيك كاري. حتى هاديك عندها 1 sur 4 بي إبسلون 0 او مقسوم على ا كاري إكغيك كاري أس 3 على جوج. سي لا ميم شوز. دونك نقدر نعمل بهادي. شحال تعطيني؟ 1 sur 4 بي إبسلون 0 او sur ا كاري بلس إكغيك كاري أس 3 على جوج. عاد نجي دابا شنو غادي ندير؟ غنجمع هادشي مع داكشي الاخر اللي هي. الا لاحظنا ا اي وتتما عندنا ا اي. شحال عطينا؟ هي جوج ا اي. هنا عندي إكغيك جي تما عندي موان إكغيك جي. غتعطينا زيرو. تكون شحال تبقى لينا؟ جوج ا اي. يعني عندك ا اي بلس إكغيك جي في الاولى، والثاني شنو عندنا؟ ا اي موان إكغيك جي. شحال بقى لي هادي مع هادي؟ مشاو. شحال تبقى لينا لو شون في الاخر؟ est égal 1 sur 4 pi إبسلون 0 AI plus AI هي جوج AI، يعني جوج دخلت نيشان هاي فوا جوج AI. هاد جوج AI ضربت نيشان في الأو. علاش مقسومة على أ كاري بلوس إكغيك كاري وشحال كلشي؟ أس 3 على جوج. ألوغ شنو هي الرومارك؟ هو ان لو شوم عامل غادي مع اي. شكون هي اي؟ هو لاكس ديال لي زيكس، وكيم دايره ما كاينش ناقص يعني مالها بوزيتيف. الوغ لو شوم غادي سويفون لاكس ديال لي زيكس بوزيتيف. علاش؟ حيت عندنا بلس اي ما عندناش هنا شي موان. اجي دابا نطبق هادشي اللي قلت لكم هنايا.
Alors شو قلنا اون شارج بوزيتيف كتعطينا واحد لي لين دو شون كندير ديفيرجون يعني هاد لين دو شون قلنا كنمشيو من لا شارج فيغ لو بوين الوغ كنمشي غادي بحال هكا شتي خارج وهنا لي لين دو شون كيبقاو غادي من لو بوين داخلين شتيو ها هو واش كنقولوا لي لين دو شون اللي كتكريهم شارج في بوين الا كانت بوزيتيف كيكونوا خارجين الا كانت شارج نيجاتيف كيكونوا كونفيرجون يعني داخلين اجي شفنا وياكم كو ا شحال قلنا سي بلس او هاي سي بلس او الوغ كتكري لي شون في البوين ام يكون خارج ها هو بما ان غادي بحال هكا الوغ لو شون يكون خارج الوغ كنقولوا سي لو شون شكون دارتو ا فين ان واخا كو بي مالها نيجاتيف عندها موان او بما انها نيجاتيف واش لو شون يكون خارج ولا داخل يكون داخل عندها الوغ ها هو لو شون ما يكونش غادي بحال هكا لا يكون جاي عندها بما انها دي نيجاتيف وديال البوان ام لو شون كيمشي من البوان ان فيغ لا شارج هاو من البوان ان فيغ لا شارج إلا لاحظنا هادي او وهادي او غير هادي بوزيتيف وهادي نيجاتيف عندهم نفس لا شارج تقريبا غير هادي بوزيتيف وهادي نيجاتيف هادي بعيدة على البوان ان وتادي بعيدة على البوان ان بلا ميم ديستونس الوغ هذا لو شون اللي كرياتو اف ام وهذا لو شون اللي كرياتو شكون بي اف ام الوغ دابا إلا جمعت هذا مع هذا شنو يعطيونا نتابع خاصني ندير ان باراليلوغرام سافو دير نحط هذا هنا ونحط هذا هنايا هاهو الرباعي ديالي افين تقاطع الوغ إلا جمعت هاد الفيكتور مع هاد الفيكتور فين غتعطيني غتعطيني فيكتور غادي بيناتهم هاهو الوغ هذا لو شون اللي تكري في البوان ان الوغ شنو هو لو شون اللي تكري في البوان ان مع من غادي مع l'axe ديال لي زيكس واش غادي بوزيتيف ولا نيجاتيف بيان سور غادي بوزيتيف الوغ لو شون créé en point M c'est un champ parallèle avec l'axe ديال لي زيكس بوزيتيفمون هاو لو شون parallèle مع l'axe ديال لي زيكس تماما من غادي مع اي واش كاين شي مو ما كايناش الوغ بوزيتيفمون هكا كنشوف لو شون كي كريي بار دو شارج تقدر تكري 3 ولا 4 ولا ان انسومبل ديال لي شارج متفقين مي اون فوا كو هاد لونسومبل كيفوت واحد لا فالور فاحنا كنوليو في ديستريبيسيون كونتيني اللي غنشوفوها من بعد